طيور الحمام لا تهاجر، تكفيها حفن القمح التي تنثر في وجهها لكي تبقى حيث وجدت. عرفت هذا قبل 2 عام من الآن، عندما قرأت رواية موسم الهجرة إلى الشمال لأول مرة. لماذا تهاجر بعض الطيور وبعضها يبقى؟ آنذاك كان الوعد بالهجرة صارخاً، وكان يكفي 1 عام أو 2 عام من الجهد الوفير حتى أهاجر أنا الأخرى في رحلة ذات اتجاه واحد. في بلدي لنا في كل مدينة ساحة حمام. لم أكن أفهم سبب اكتظاظها الدائم حتى وجدتني اليوم جزءاً من ذلك الزحام. في مدينة الأم لنا واحدة أيضاً، مدينة الأم البعيدة نحو الشرق والمختبئة بين الجبال، لا تشبه هذه. هنا لن ترى قمم الجبال من النافذة، وفي الشارع لن يحييك أحد. أنا لم أهاجر، أو ربما فعلت، يصعب تعريف الأمر. أحياناً قد تلمح ابتسامة طفل لا يعرف عن هذه العبارات الكبيرة شيئاً، لكنه يحمل في ضلوعه غريزياً ما يحمله الحمام لهذه الساحة. ما هي الغربة على كل حال؟ أحاول أن أكتب لها تعريفاً بعيداً عن نوستالجيا الذين سبقوا أو عن وصايا الأجداد. أخبرونا أننا كالطيور المهاجرة مهما ابتعدنا سنعود، وقد نكون حماماً يقنع بالوجوه المكررة أمامه وحبات القمح. ما كنت أصبو إليه منذ 2 عام تغير شكله، وصارت لي مدينة جديدة سأعيشها بكل ما فيها من طوفان. يروقني كل مرة أن أعود إلى دفاتر القديمة فأقرأ اقتباساتي المفضلة، إما أن أجدد الإيمان بها أو أجدها غارقة في اللامنطقية. الحياة تعطي بيد وتأخذ بيد، يقول الكاتب. ثمة آفاق كثيرة لا بد أن تزار، ثمة ثمار يجب أن تقطف، كتب كثيرة تقرأ، وصفحات بيضاء في سجل العمر سأكتب فيها جملاً واضحة بخط جريء.